vous allez bien. الفيديو ديال اليوم غادي ندير لكم فيه الميات فعل الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه، حيتاج بارطاجيتو بزاف، وصلوا لي بارطاج ل 265 بارطاج في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم هنايا. دونك فوالا جو بونس كو هذا النوع من الفيديوهات كيعجبكم. دونك لا ميم شوز، الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه باش ندير لكم ليسته وحده اخرى، ولا نزيدكم يعني كلمات ماشي غير افعال، ندير لكم كلمات الاكثر استعمالا. الوغ هزيت ماشي 100 ولكن اكثر من 100 الصراحه. هزيت واحد الورقه وكتبت فيها كل شيء باش نقطعها. الافعال راني كتبتهم هنايا، غادي نهز الورقه باش ما ننسى حتى شي حاجه. وبالنسبه للترجمه الا عرفت شي حاجه بالعربيه غادي نقولها لكم، ما عرفتهاش غادي نحاول نكتب لكم الترجمه هنايا بالعربيه الفصحى. بالنسبه لخوتنا اللي ما كيفهموش الدارجه المغربيه، السوريين، العراقيين، الناس اللي من الكويت، هادو بزاف اللي كيكتبوا لي لي كومونتير، حنا ما بنفهم العربيه، حنا لازم نتعلم. المصريين حتى هما لازم نتعلم المغربيه اولا قبل ما نتعلم الفرنسيه. الوغ الافعال الاولين هما الي ذهب، être ou avoir. être ou avoir هما لي دو اوكسيليير اللي كيتستعملوا في لو باسي كومبوزي. غادي نحاول ندير لكم فيديو هنايا نحطو لكم في واحد غادي يبان لكم شرحت فيه لو فيرب être و avoir، كاين في واحد الفيديو اخر الا لقيتو غادي نحط لكم هنايا، مابقيتش عاقله واش درتو ولا لا. المهم الوغ sortir خرج، sortir خرج، rentrer دخل، rentrer، partir ذهب، partir بحال aller ذهب، revenir رجع، رجع، monter هي طلع، طلع البدر طلع، يعني كنقولوا طلع ولا طلع بالعربيه، المهم طلع في الدروج طلع. descendre نزل، descendre نزل. apprendre تعلم، apprendre. écrire كتب، écrire. lire قرأ، lire. parler هي تكلم، discuter هي تحدث. الفرق بيناتهم انه تكلم يقدر تكون بوحدك je parle toute seule، يعني نقدر نهضر بوحدي، ولكن discuter c'est avec quelqu'un d'autre، يعني مع une autre personne، deux trois plusieurs personnes، يعني مع بزاف ديال الناس ولا غير بنادم واحد. شنو مازال فين وصلت؟ laisser ترك، laisser ترك. porter porter je porte mon sac، j'ai porté ma valise. poser j'ai posé mon portefeuille، j'ai posé mon sac هي وضع poser. déménager déménager alors déménager بالعربيه هي رحل، رحل من بيت الى اخر، نبدل الدار. déménager مثلا غادي نقول جي ديميناجي لاني ديرنيير، بدلت الدار العام اللي فات. mordre عض، mordre. casser casser هي كسر، كاسي كنت غادي نقول لكم هرس كسر، الدرجه خرجت عليا. كاسي. كولي هي لصق، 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 كولي. ranger جمع، ranger مثلا je vais ranger ma chambre، غادي نجمع البيت، غادي نقادها. ranger. pousser غادي تشوفوها بزاف في البيبان، pousser هي دفع. tirer حتى هذه كتكون في الباب بزاف، tirer هي جبد. tirer ما عرفت شنو هي الترجمه ديالها، نكتبها لكم هنايا. tirer جبيد. tirer شنو كنقولوا باش نهزوا الفلوس، نسيت عليا، المهم نكتبها لكم هنايا. راكونتي هي انك تعاود شي حاجه، مثلا قصه ولا، المهم جو راكونت ما في هي انك كتهضر على راسك بزاف، كتهضر على الحياه ديالك. شونجي هي غير، انك تبدل من حاجه لحاجه واحده اخرى، مثلا جو في شونجي كوا، جو في شونجي مي شوسور يعني غادي نبدل صباطي، نلبس شي حاجه واحده اخرى. دير قال، دير. بونسي بونسي هي اعتقد، بونسي ماشي فكر، اعتقد. شيرشي بحث. تروفي وجد، تروفي. جوتي رمى، جوتي. غاردي غاردي هي احتفظ، غاردي. خاصني ندير الحركات باش نتفكر الترجمه بالعربيه. اوفرير فتح، فيرمي اغلق. vendre باع. acheter
اشترى remplir ملأ vider أفرغ vider هي أنك تخوي مثلا j'ai vidé mon sac هي هزيت الصاك ديالي وخويته كامل appliquer طبق appliquer donner أعطى rendre أعاد remarquer لاحظ toucher قاس toucher هي تقيس شي حاجة tu dois pas toucher ma caméra مثلا يعني ما تقيش الكاميرا ديالي caresser هي التحليل هذه ما عرفتها غير بالشلحة ما عرفتهاش بالعربية ولا بالدارجة هي هكا يعني دير شي مش مثلا هكا فوق راسو ولا مهم ولا شي دراسة غير ولا caresser accompagner هي انك تمشي مع شي واحد accompagner هي بالعربيه رافقه rejoindre rejoindre هي انك تمشي مثلا غادي يقول لك شي واحد يعيط لك في التليفون يقول لك فينك تقول ليه انا في لاكار غادي يقول لك je te rejoins dans 5 minutes يعني غادي نوصل عليك في 5 دقائق je te rejoins dans 5 minutes alors فين وصلت suivre تابع suivre انك تبع شي واحد ولا تبع الدرس مثلا tomber طاح tomber هي طاح سقط ramasser جمع ramasser s'allonger هي انك مثلا هي اتكأ يعني انك تنعس ما تسدش عينيك غير تنعس مثلا فوق الكنابي ولا فوق الناموسيه هي s'allonger s'endormir هي كيديك النعاس ماشي dormir هي نامه ولكن s'endormir هي كدير هكا يعني كيديك النعاس s'endormir كاينين بزاف لي فيرب برونومينو شي نهار غادي ندير لكم الافعال الا بغيتو ندير لكم الافعال قولوها لي في لي كومونتير augmenter هي انك تطلع مثلا شي حاجه on va augmenter les prix يعني غادي نطلعوا في الثمن baisser on va baisser les prix هي ان غادي نهبطوا في الثمن و شنو مازال manger هي اكل avaler هي انك تصرت كاينين شي افعال واقيلا ما كاينينش بالعربيه الفصحى تصرت مثلا شي دواء ولا شي حاجه avaler وبالالمانيه avaler عرفتها بلاتي سمعتها ديك المره avaler schlucken ياك schluckt هي هو افال كلا الدواء boire هي انك تشرب شريبه se lever انك تفيق ولا تنوض غير تنوض هكا لو فيت انك كنتي جالس ونايض كتسمى se lever ولا من النعاس غادي نسميوها se lever se coucher هي انك تنعس dormir قلتها لكم قبيله قلت لكم s'endormir و dormir راه ماشي كيف sentir شمة sentir ولا احس حتى احس لي سنتيمون دايره بحال sentir و sentir مثلا ان بارفان هي انك شميتي البارفان allumer هي انك تشعل مثلا تشعل الضوء اناره كنقولها ولا اشعل المصباح هي انك تشعل و اطفأ هي éteindre شنو كاين مازال مارشي هي انك تمشي على رجليك مارشي تمشى غولي هي سواء غادي نقولوا مثلا غولي هي هكا يعني شي حاجه طحت مثلا الا تحتي من الدرج غادي نقول لك تغولي يعني طحتي وتجمعتي على راسك وليتي كدور بحال هكا بحال الرويضه وغولي هي لا فواتور غير الغول يعني راها كتمشى الطوموبيله كتمشى ولكن ما كنقولوش لا فواتور غير المارش لا فواتور الغول شنو مازال افونسي هي انك تجي لقدام مثلا غادي نقول لك افونس يعني قرب ليا شويه لقدام reculer هي انك ترجع للور دير مارش اريير هي reculer و avancer هي انك دير مارش افون travailler الخدمه تماره travailler noter هي انك يعني دير تقيد شي حاجه مثلا je vais noter pour pas oublier غادي نكتب هذا الشيء باش ما ننساش اون جينيرال كنكتبوها مثلا في البوستيت ولا نكتبوها في البيسي ولا في البورطابل باش ما ننساوش شي حاجه هذه هي نوتي كنوتيو اون نوت ولا حتى نوتي يعني نوتي نقدر مثلا نعطيك 10 على 10 هي حتى هي نوتي كنقدروا نستعملوها في هذا المجال تاع غوكوبيي هي نقل ميتر هي وضع بحال عاوتاني واحد لو فيرب بوزي بحال تقريبا
mettre prendre هي أخذ. شنو قلت مازال coûter هي يعني الثمن ديال شي حاجه هو هذا. مثلا ça coûte 5 اورو يعني الثمن ديالو 5 اورو. الثمن ديال شي حاجه كنقولوا ليه لو فيرب، كنستعملوا الفيرب coûter. faire هذا الفيرب faire كيتستعمل بزاف بحال avoir être ou aller. faire فعل. savoir je sais عرف. mentir هي كذبه mentir. croire صدق croire. séparer هي انك تفرق جوج الحوايج، فرق ما بين شيئين séparer. rassembler انك تجمع جوج الحوايج rassembler. شنو مازال؟ abuser هي exagérer. غادي نعطيكم هاد جوج الافعال مرادفين. abuser exagérer هي انك عيقتي في شي حاجه. مثلا كتقول لي لا وسختي ليا بزاف مثلا البيرو ديالي ولا شي حاجه، غنقول لك تابوز يعني راك عيقتي، ما درت لك حتى شي حاجه، غير حطيت واحد ستيلو. لا غادي نقول لك غادي نستعمل لو فيرب ابوزي. تاريتي هي توقف وقف ساريتي. كومونسي بدا. فينير انتهى فينير. ميلونجي هي انك تخلط. مثلا جو ميلونجي مثلا لا سوب مع لي زيبيس ولا شي حاجه، يعني انا غادي نخلط كل شيء. salir هي انك توسخ. مثلا essaie de ne pas salir le salon يعني حاول ما توسخش الصالون salir. éclabousser هي ان شي حاجه طارت عليك. مثلا الماء فاش كتحلوا الروبيني، عرفتوا فاش كيتحبس الماء ولا مثلا غير كتحلوه بالجهد الماء كيطرش عليكم. ولا سيرتو انا كطرى ليا بزاف فاش كنمشي نغسل المعلقه الماء ديما كيطر عليا على وجهي. المعلقه صغيره كتحطوها بحال هكا والماء كيطر عليكم، هذا كيتسمى داك الفعل كيتسمى éclabousser. نيتوايي هي انك نظف. نيتوايي نظف. اوبليي هي نسى يعني نسيتي شي حاجه. ميموريزي بلوتو ميموريزي مش هي انك تعقل على شي حاجه، يعني عقلتي عليها عمرك ما غتنساها. ولكن نقولوا اون ميموار هي الذاكره. ولكن تذكر مثلا تفكرتي شي حاجه غادي تقول جو مو سوي رابلي. سو رابلي هذا هو الفعل سو رابلي. غادي تقول جو مو سوي رابلي دو تيل و تيل شوز. بايي هي انك تخلص. بايي يعني دفع ثمن شيء ما. رومبورسي هي انك ترجع الفلوس لشي واحد اخر. رومبورسي مثلا شي واحد في لي ماغازان اون جينيرال كيكون لو رومبورسمون. فاش كتشري شي حاجه وما كتعجبكش كتمشي عندهم كتقول لهم سي بور ان رومبورسمون يعني راه بغيتكم ترجعوا لي فلوسي. رومبورسي. فيريفيي هي تكونترولي. هي كونترولي انك ترد البال لاي حاجه تشوف كلشي واش هو هذاك. ريكونيتر كاين كيتستعمل في جوج ديال الحالات. مثلا غادي نقول عرف وعي ماشي عرف هي كونيتر. ريكونيتر ما عرفت كنشرح لكم هذا الفعل. هي مثلا غادي نقول لكم جو سوي تري ريكونيسانت يعني انني اعترف بالجميل، انا معترفه جدا بالجميل. جو سوي تري ريكونيسانت الا درتي لها شي حاجه. ولا مثلا غادي نقول لك je t'ai pas reconnu يعني ما عرفتكش لم اتعرف عليك. مثلا بدلتي اللون ديال شعرك ولا المهم لبستي شي حاجه اخرى ولا المهم ما غاديش نعرفك غادي نقول لك je t'ai pas reconnu. ولا الا تلاقيت مع شي واحد في الزنقه مثلا شفتو مره ولا جوج غادي نقول لك je l'ai reconnu شفتها يعني عرفتها مثلا ماماك ولا حيتاش كتشبه ليك غادي نقول لك je l'ai reconnu الام ديال شي واحد ولا اختو ولا المهم بغيف je l'ai reconnu. ترومبلي هي ارتعاش يعني كيترعد. كونسومي هي استهلك. كونسومي. دوموندي هي انك تسول مثلا على شي حاجه ولا تسول شي واحد على شي حاجه. كنشوف بزاف واحد الخطا في لي كومونتير هي كيستيوني. اسكو جو بو تو كيستيوني سور كيلكو شوز. ما كنقولوش هذا كاين لو مو كيستيون اللي هو سؤال، ولكن الفعل كيستيوني سي فري. الا كتبتوها في جوجل غادي تخرج لكم سا اكزيست كاينه في لاروس. ولكن كيستيوني ما كنقولوهاش نهائيا. عمركم تسمعوا شي واحد في فرنسا كيقول كيستيوني؟ كنقولوا اسكو جو بو تو دوموندي كيلكو شوز. دوموندي هي طلب. هل يمكن ان اطلب منك شيئا ولا هل
Est-ce que je peux te poser une question? هل يمكنني أن أطرح عليك سؤالا. Te poser une question. Répondre هي أجابة. Répondre أجابة. شارجي غادي تعرفوها هي انك تشارجي مثلا التليفون شارجي. ديشارجي هي انه ديشارجا التليفون ديالك. دونك فوالا هذا هو الفيديو، واخا كان شويه طويل كنتمنى انكم استفدتوا من هاد 100 فعل واكثر من هاد الافعال اللي عطيتكم. وإلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش تستعملوا جوج ديال الافعال اللي هما ايمي وبارطاجي، وتهلاو في راسكم بزاف. على فروشين ان شاء الله. تشاو.